مع كل تقدم وتطور بتمر به البشرية والمجتمع، بنلاقي إن التقدم ده بيصاحبه شكل أو مضمون سلبي. والوجه السلبي للتطور ده في وقتنا الحالي يعتبر الاحتراق النفسي والوظيفي، اللي هنتكلم عنه في حلقتنا النهاردة عشان نعرف مسبباته وإزاي نتغلب عليه ونتجنبه في وقت مبكر قبل ما يتفاقم. فما تنساش توقف الفيديو وتنزل تحت تدوس على سبسكرايب عشان نحقق هدفنا 500 مشترك، وتفعل الجرس عشان ما تفوتش اي جديد. ويلا نبدأ. بما ان كل فرد مننا ممكن يحس بالتوتر والقلق في مرحلة معينة في حياته، ولان القلق شعور شائع وطبيعي بين البشر، وزي ما في بعضنا بيقدر يتعامل مع الضغوطات والقلق بشكل صحي، الا ان في ناس تانية بيصبح تراكم الضغوط اكبر من قدرتهم على التحمل، وبيؤدي بيهم للاحتراق النفسي والوظيفي. وطبعا الضغوط دي ممكن تكون متعلقة بالعمل أو بالعلاقات العاطفية أو العيلة أو الأمور المالية والقانونية والصحية. فإذا أنت معرفتش تهتم بيها بطريقة صحيحة، فالضغوط الزايدة دي ممكن تؤدي بك للاحتراق النفسي والوظيفي، بحيث أنك هتشعر أن المشكلات المتراكمة دي مش هتقدر تتغلب عليها أو تحلها أو مفيش مفر منها. الاحتراق النفسي قد يبدو لك من أول وهلة إن ده مصطلح بسيط مش محتاج أي تفكير، لكن لما نتعمق فيه هتفهم حاجات عمرك ما ركزت فيها مع إنك بتمر بيها. الاحتراق النفسي ده عبارة عن حالة من الإنهاك العاطفي والجسدي وفقدان الشغف وعدم وجود حافز. فلما نسمع عن أعراضه من ارتفاع ضغط الدم والصداع المتكرر واضطرابات في النوم وشعور بالإرهاق وكمان نظرة متشائمة لنفسك وللعالم، ففي العادة بيتم ربط الاحتراق النفسي بنمط حياة الفرد أو صفاته، زي العمل أكتر من اللازم أو السعي للمثالية. وبما ان الاضطراب ده ناتج عن الارهاق المطول وهو اكتر شيوع مما انت قد تعتقده، ففي دراسة حديثة لمنظمة الصحة العالمية اثبتت ان حوالي 264 مليون شخص حول العالم بيعانوا من اضطرابات القلق اللي بتؤدي للاحتراق النفسي والوظيفي، حيث انه بيظهر في العادة بسبب الشعور بانخفاض الانتاجية وفقدان الهوية الشخصية. تعالوا نعيش جوه الشخص المصاب بالاضطراب ده عشان نعرف هو بيحس بإيه بالظبط. من الأعراض اللي احنا بنلاحظها عليه الإجهاد الشديد وعبء العمل المفرط، ده غير السلوك الساخر والغير عقلاني. طبعا بقى تقلبات مزاج وغياب المشاعر الإيجابية، ده غير الأرق والأفكار السلبية ونقص الدعم والمكافآت وعدم وجود حافز عشان يستمر في الحياة. وعشان نفرق بين الاحتراق النفسي والاحتراق الوظيفي، الاحتراق الوظيفي حالة نفسية بيفقد فيها الشخص الاهتمام بنفسه وبعمله، وعنده إحساس متواصل بالقلق والتوتر والإجهاد نتيجة ضغوط العمل وعدم قدرته على مواجهة متطلباته، وعادة بيحمل تغير سلبي اتجاه نفسه والآخرين، وبتفضل مشاعره في تقلب لحد ما توصل للشعور بالاكتئاب وعبء الحياة الزائد على طاقته. وحسب ما ذكر أحد العلماء، في 3 أبعاد هي المميزة للاضطراب ده، ومنها الإنهاك العاطفي وسوء التعامل مع الآخرين، ده غير الشعور بتدني الإنجاز والاكتئاب وكره الوظيفة والعمل. وبما إن أسباب الاضطراب ده كتير، تعالوا نذكر إيه أهم المسببات اللي بتأثر عليك وبتأدي فيك في النهاية للاحتراق الوظيفي. ومن الأسباب دي ضعف السيطرة، إحساسك بعدم القدرة على إنك تأثر في القرارات المتعلقة بأداء عملك، زي جدول المواعيد أو المهام أو ضغط العمل أو افتقارك للحاجات اللازمة لإنجاز شغلك، ده بيزيد من الاحتراق الوظيفي. وبرضو عدم وضوح المطلوب منك، فلو انت مش متأكد من اللي انت عايز تنجزه او اللي حواليك عايزينه منك، فمش مرجح ابدا انك هتحس انك بتقوم بعمل كويس. ثالث سبب ان يكون عندك عمل اكتر او اقل من اللازم، فممكن تكون وظيفتك مملة او تكون ضغوط العمل عليك كتيرة جدا بحيث انك ما تقدرش توفي بكل عمل على قد اللي يحتاجه. فبالمواقف دي بتحتاج لنسبة كبيرة من الطاقة عشان تحافظ على تركيزك، وده بيؤدي بيك للاحتراق الوظيفي. رابع سبب معانا واللي بيمثل أزمة كبيرة في حياتنا، مشكلات في تحقيق التوازن بين العمل والحياة. فممكن عملك ده بيستنفذ أكتر وقتك وجهدك بحيث إنك مش بتقدر تقضي بعض الوقت مع أسرتك وأصدقائك وحتى مع نفسك، وده بيؤدي للعجز على تحقيق التوازن ومنه إلى الاحتراق الوظيفي. فمن عوامل الخطورة اللي بتؤدي للإصابة بالاضطراب ده
إنك تعمل تحت ضغط شديد أو العمل لساعات طويلة أو العمل في وظيفة خدمة زي مجال الرعاية الصحية اللي بيتطلب الكثير من العطاء للآخرين. وأخيرا الشعور بضعف سيطرتك على العمل أو عدم السيطرة عليه تماما. هنيجي دلوقتي للسؤال إزاي نتغلب على الاضطراب ده ونتجنبه قبل ما نقع فيه. طبعا أي علاج لأي اضطراب بيحتاج يكون عندك وعي ذاتي قبل كل شيء، إنك تعرف إن عندك مشكلة ومحتاج علاج وعندك نية إنك تتغير. ثاني حاجة إنك تحدد أولوياتك وتركز على إنك تفضل واقعي وإيجابي، لأن بقائك إيجابي وواقعي دول من أبرز الطرق اللي هتجنبك الأعراض الشديدة للاحتراق النفسي والوظيفي. وأول الطرق اللي هتساعدك إنك تتفادى مسببات الاضطراب ده، أول حاجة إنك تنام نوم صحي، وده من البديهيات. نام كويس عشان تعرف تعيش كويس. رقم 2، ما تهربش من الضغوط، اكتشف مسببات كل ضغط وحاول تحله، أصل الهرب عمر ما كان طريقة للتعافي. رقم 3، اعتني بنفسك واعمل أنشطة يومية تخليك تفرز هرمون السيروتونين اللي هو أحد هرمونات السعادة. 4، فن إدارة الضغوط، اتعلم ازاي يتعامل مع الاسترسز. مش كل ضغط في حياتنا نقدر نتخلص منه، بس نقدر نعمل له إدارة، يعني بفوض غيري يشاركني الحمل أو أشيل على قد نفسي، وبرضو أشوف أنا أقدر أعمل إيه وما أقدرش أعمل إيه، وهكذا. ودي خطوات أقدر أعملها مع نفسي، مش محتاجة أروح لأي حد. رقم 5، أدي لنفسي مساحات فراغ في حياتي، يعني أعرف أرتاح أو أفصل وأخد أجازات، ما استكترش على نفسي وقت الراحة والاستمتاع، عشان هو ده اللي بيجدد طاقتي ويخليني أعرف أكمل. رقم 6 والأخير، وعي بحدود قدراتي، بعرف إمتى أنا محتاجة أرتاح، ومهم جدا أتعلم إني أفضفض، يعني أعرف أعبر عن مشاعري، ما استخسرش في نفسي تعبر وتخرج الضغط اللي جواها باستمرار، وده اللي بيخفف عليا ويقيني أني أقع في الاحتراق النفسي والوظيفي. وبكده اتكلمنا عن أصعب المواجهات اللي بنمر بيها في وقتنا الحالي، وتذكر دايما ان تخلي أهدافك واقعية ومنطقية وما تفقدش الأمل بسهولة، فكلنا هدفنا ان احنا نبني مجتمع صحي وإيجابي.